والله شو نقول لك، ال club راهي ماهيش équipe بتاع تلعب play out، الله غالب. جينا في situation صعيبه، club كامل في situation صعيبه. احنا كما قال coach لازم نلعبوا الماتش بماتشوه، كل match match coupe بالنسبة لنا احنا. ما عندناش خيار غير ان ننتصروا في الماتشات الجايين الكل، ما عندناش خيار غير الربح، خاطر بلاصتها ماهيش في ال play out ال club، الناس الكل تعرف هذا. هلا غالب هاك تشوف انت، فما حتى équipe نلعبوا لها ما عندهاش étranger ولا زوز. احنا بصغار بهشام اللي يلعب وحده، هاك تشوف ماتش كامل 40 دقيقه. لازمنا هكاكا معناتها ب les moyens اللي عندنا، لازمنا ال club تبقى ديما اسمها عالي وديما تبقى الفوق ان شاء الله. ما فما حتى شيء impossible، احنا نخدموا وقاعدين نترينيو وقاعدين نترينيو برشا، والعباد حست بالخيبة اللي صارت، surtout مع اللي قاعد صاير في ال foot. الناس الكل تحب ال club لهنا، والناس الكل تغير على المريول، تغير على الجمعيه. واني قلت لك كل ماتش بالنسبة لنا احنا راهو match coupe، ما عندناش خيار غير ان ننتصروا في الماتشات الجايين الكل. قدرة ربي قاعدين نخدموا، قاعدين نترينيو برشا صباحات وعشيات، والصغار الكل قاعدين عاطين ما عندهم، وان شاء الله معناتها فما كان الخير.